البنات، اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم brownie كيجي غزال. المهم البنات، اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم براونيز كيجي زوين بزاف البنات، كيجي غزال حتى في المذاق. المهم هنا اول حاجة كنحتاجو 120 غرام ديال الزبدة تكون. نستعمل هنايا الشوكولاتة المر، bitter الشوكولاتة هنايا بالنسبة للبنات اللي باغيين السمية ديالو بالتركيه. المهم هنا غادي نستعمل 200 غرام وغادي نذوبهم هكا مع بعضياتهم. نتوما كيبقى اختيار ديالكم. بالنسبة ليا انا كيعجبني داك le goût ديال الشوكولاتة يكون قاصح، surtout في ال brownie ما يكونش حلو بزاف. المهم هنا غادي نحطو، المهم هنا البنات غادي نحط كمية من المهم البنات هنا حطيت 100 غرام ديال الشوكولاتة المر، وهنا البنات غادي نزيد 100 غرام، والبنات هنايا غادي نزيد 100 غرام ديال الشوكولات بالحليب. المهم كنستعمل هاد الماركة زوينة، الجودة ديالها غزاله، اولكر ولا اي ماركة وحده اخرى. المهم انا استعملت 100 غرام ديال الشوكولات بالحليب و100 غرام شوكولات مر، يعني في ال total البنات عندي هنايا 200 غرام ديال الشوكولات من غير هذاك اللي غادي نزينو به. دابا البنات غنحطو في bain-marie بما داب ليا هادشي ونرجع لكم. في نفس الوقت البنات هنايا دايرة الكيك ديالي طيب، ما بقى ليها والو ان شاء الله، غادي نخرجها من الفران même pas 4 دقائق ان شاء الله. المهم درت بدات كيكة ديال كيكة عادية بالنسبة بالبرتقال وبالحامض وبالكركاع، كتجي خطيرة البنات وما يمكنش بعدا الدراري الصغار ما يمكنش ما يحماقوش عليها، كتجي غزاله. même البنات الا كان عندكم الضياف كتجي همويه في الحطه ولا في اللذة، كتجي غزاله البنات ما تشبعوش منها. المهم وجدتها على وديت غدا ان شاء الله خارجين، وعلى وديت الكاسكروط ديال اليوم، قلت من هانيت اليوم ناكلوها في الكاسكروط، راكم عارفين. قلت من هنيت اليوم ناكلها في ال goûter، ومن هنيت درت كمية اللي كبيرة، درت كيكة كبيرة يعني حتى بالنسبة باش نشيط منها الغدا ايضا. وكذلك البنات هنايا غادي نصوب ال brownie. المهم بالنسبة لطريقه التذويب البنات ردوا بالكم، ضروري الا كنتو تحطوه في bain-marie ضروري من ما يقيسش الكاسرونه ولا ما يقيسش ديك الزلافه اللي غادي تذوبوها فيها الشوكولات. المهم شوفوا ها هو دغيا داب ليا، هانتوما شوفوا ما كاينوش 2 دقائق صراحة باش حاطاه وصافي. دابا غنتسناو يذوب على راحته وما نخليوش البنات يسخن بزاف بزاف. المهم البنات بالنسبة هنايا خاصيني 3 البيضات بحرارة المطبخ. البنات عندي 150 غرام ديال السكر وغادي نسموه بال sachet ديال vanille. السر ديال هاد ال brownie البنات باش يطلع زوين خصنا نطربوه مزيان بحال الشكل ديال الكيكه، حتى ما يبقاش هاد الحبيبات ديال السكر يبانو. اكيد ما نساوش نحطو قبيص ديال الملحة باش نعدلو الحلاوة. المهم البنات خصنا نحصلوا على هذا القوام بحال ما هكا. المهم بالنسبة للشوكولات ضروري خصو يبرد البنات، الا لاحظتوا شوفوا بدا كيشد في راسو، ضروري خصو يبرد، ما نحطوش وهو سخون باش ما يطيبش لينا البيض. المهم هنا غادي نحطو شوية بشوية. واكيد غادي نزوقوه بشوية ديال الكركاع ولا اي مكسرات صراحة متوفرة عندكم عزيزه عليكم بزاف، تقدروا ديروها سواء التوت هو كيجي زوين ولا اي فاكهة بغيتوها، حتى الزبيب البنات كيجي زوين معاها. المهم انا قررت انني نديرها غير بالشوكولاط ونزوقها بشوية ديال المكسرات. نحاول ما امكن نخلطو مزيان باش نعززو البنات المذاق ديال الشوكولات. غادي نضيفو هنايا 3 المعالق كبار ديال الكاكاو، يكون نوعية جيدة. 70 غرام ديال الدقيق البنات، يكون نوعية جيدة وتكون خاصة بالحلويات. واكيد البنات قبل ما نضيفوها ضروري نغربلو الدقيق ونضيفو شوية بشوية. المهم البنات هنايا عندي كمية صغيرة بزاف من الكركاع ما بقاش عندي، وخليت واحد الكمية عاوتاني صغيرة باش نشكل بها البنات، نزين بها البراوني ديالي. المهم هنا غادي نحط كمية، حيت معروف بلي البراوني الصراحة كيتواتى معاه les noix. صافي البنات دابا غادي نشكلوا ال moule ديالنا، غادي نحطوا ليه papier cuisson ونرجع معكم البنات وقيسه ديال التزيين. البنات كيجي على هذا الشكل، ها نتوما ثقيل الشكل. ونبداو نحلو في البراوني ديالنا باش يجي مقاد. زينت البروني ديالي بشوية ديال الكركاع، غادي نزين ايضا pépites ديال الشوكولاط هنايا المر بهذا الشكل البنات، كيجي خطير الصراحة. صراحة le goût ديال هاد الشوكولاط المر كيجي خطير، خصوصا من هاد الماركة البنات كيجي واعر واعر، ما تشبعوش منه الصراحة. صافي دابا البنات غادي ندخلو للفران تحت الفوق، نشعلو الفران، نشعلو الفراره 180 درجه تحت الفوق البنات، ونخليه واحد 25 دقيقة يطيب على راحته البنات. وصافي وفين ان شاء الله يجهز نرجع لكم. البنات شوفوا الكيكه ما شاء الله كيف طالعه منفوخه وناجحة 100% البنات. واخا هاد ال moule الصراحة صغير بزاف على المقادير اللي حطيت فيه، قطعت معكم واحد الطريف صغير واخا صراحة باقا سخونة. شوفوا كي كيجي البنات لداخل، شوفوا باين هاد هكا الطريفات ديال الليمون اللي حطيت فيها البنات، ونسمتوها البنات ايضا بالحامض والكركاع البنات كيجي خطير. البراوني ديالنا يطيب وان شاء الله نشارك معكم مني غادي يطيب. صراحة كيجي زوين زوين، الله يصدق ليا حتى هاد المرة يصدق ليا، حيت ملي كتكوني باغا ديري شي فيديو ولا يكون جاي عندك شي حد ضروري البنات من العكس راكم عارفين. المهم الكبيدات ديالي ها نتوما البراوني ديالي، شوفوا ما شاء الله طلعت على مزيانه. غير واحد الحاجة البنات، انا الفران كان شاعل عرفتي سخن بزاف بزاف بزاف، فطابت شوية اكثر من اللازم، ف normalement كان خصني نخليها با الفران، حيت كان الفران سخون بزاف بزاف بزاف، يعني تقريبا انا شعلته قبل ما نبدا. راكم عارفين المكونات ديال البراوني الصراحة واخا هما كياخذوا الوقت mais ساهلين، هما كيحتاجوا غير القوام. تخليوها مثلا اذا كان الفران ديالكم كيطيب مزيان، هذا الفران اللي عندي اذا كان عندكم بحالو، انا شعلت بعد الفراره غير باش نقول لكم، وكيطيب انا دغيا. يعني تخليوها بنات ما بين 18 دقيقة حتى 20 دقيقة. هي الصراحة حتى الا شفتوها باقي ما زاكياش، une fois كتخرج من الفران كتشد في راسها، vraiment طلعت واعرة بنات. شوفوا غزاله منسمه بال vanille بالشوكولاط زوين. وهنايا البنات اكيد السموتي ديالي ما كيخطانيش، اللي ديما البنات وليت مدمنه عليه tout simplement. صراحة زوين بزاف هاد السموتي، منعش surtout دابا في الفصل ديال الصيف في الجو الحار هذا واعر بالنسبة بين احسن العصائر الصراحة اللي جربتهم وما ندمتش عليهم. كنعطي من حتى لبنتي، تقدروا تعطيو الوليدات الصغار فوق العام، الصراحة زوين بزاف البنات. وهذا الشيء اللي كاين حبيبات ديالي، تدخلوا ليا تحت commentaire التعليق ديالكم، ما تنساوش تجربوا الوصفة ناجحة 100% البنات حتى بالنسبة للمبتدئات. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى يا ربي يلاقيكم هذا الفيديو بخير وعلى خير احسن الاحوال يا ربي. المهم غياب طويل وهنا رجعت لكم عاوتاني البنات، وشكرا لكم بزاف لاي وحده كتسول فيا سواء هنايا ولا على الانستغرام اللي يخطيكم عليا. المهم صراحة دازو واحد الوقيته اللي صعيبة، كانت شوية عيانه و même temps كنت باغا نعطي راسي وقيته ونعطي لعائلتي وقيته شوية. راكم عارفين ال réseaux sociaux صراحة كياخذ جهد بزاف وكياخذ الوقت البنات. وصافي هذا ما كان. المهم البارح شاركت معكم المقادير ديال البراوني. المهم البارح البنات شاركت معكم البراوني اللي صور، شاركت معكم الطبيله ديال المساء ديالنا ديال السهرة ديالنا، والصراحة البراوني طلع على مزيناتو. نتمنى ان شاء الله تجربوه، vraiment كيطلع زوين. غير هو قلت لكم البنات ما طيبوش بزاف باش ما يجيكمش ناشف، واخا مع ذلك البنات شوف طاب بزاف وما جاش من الداخل البنات ناشف، جا معلك شوية. Mais انا كنت منتظره انه يجي احسن. Mais ضروري ملي كتكوني جاي عندك الضيف ولا كتكوني دايرة شي فيديو ضروري شوية ديال العناد، ضروري شوية ديال العكس، وهادشي اللي كاين كبيدات ديال البنات. قلت لكم اليوم ان شاء الله دايرين pique-nique انا وصاحبتي غادي نتلاقاو، وقلت شحال صافي ما شاركت معكم شي فيديو، قلت ندير اليوم فيديو خفيف ظريف هكا معكم وصافي البنات. المهم لبست هكا، لبست هذه ديال Aéropostale وصافي، لبست هكا البنات خفيف ظريف باش راكم عارفين مع البنات غادي نجرو معاهم. ديت معايا المهم الشنطة ديال pique-nique وكلشي البنات. المهم خلاص هادشي اللي كاين. ريا هي تقريبا نفس لابسه نفس اللوين اللي لابسه انايا وصافي. هذا ما كان حبيبات ديالي. جمعت شعري شوية الفوق حيت شوية مزيت وصافي، قلت حتى العشية ولا حتى غدا ندير ليه شي soin هكا مزيان، شي نزيتو مزيان، نشقو مزيان بالزيوت الطبيعية. وجه اختي حارك، عارفين دابا في الصيف ضروري من العينين ديال الشعر، ضروري من ال démêleur، ضروري من الكريمات، ضروري خصكم تخربقوا شي حاجة لشعركم والا غادي نشوف غيولي حالته مع الشموشات وصافي. وضروري من ال protection البنات سواء الوجه ولا الشعر ضروري وصافي. هذا ما كان حبيبات ديالي. صراحة دايرة غير الكريم ديال الشميسه ودايره هاد الكحيل الجابده وصافي البنات، شوية ديال هذا مرطب للشفايف وصافي. هذا ما كان الحبيبات ديالي. يا تخليو لي تحت commentaire، ال commentaire تخليو لي تحت في الكومونتيرات الكلمات ديالكم الزوينة والدعاوي ديالكم ديال الخير، وشكرا لكم بزاف بزاف، والله الا لكم وحشة كبيرة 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 بزاف يا اغلى عائلة. خليهم مريم كتشوف لي كتصور فيها مريم. ريا بنا باك بوز فير، ريا بنا باك يا كيدي فاربا كيدي. نشوف الستيل جايبه انا معايا باني، هذا الباني ديال الشكيكيره ديال مريم. شوف جمعنا هنايا الكروسات بوسات على وديت البنات ولاو كيلعبوا بهم. ها نتوما شوف عرفتي الاجواء هنايا غزاله. حتى نمشي الجهة الاخرى صح، ما كناش ما بغيناش نجلسوا في الجهة الاخرى على وديت البنات ما يشوفوش الالعاب، غير غادي يشوفوا الالعاب صافي ما غاديش يبقاو يجلسوا مع بعضياتهم. المهم البنات هنايا مريم دات البغرير ودات هاد الكريسات الزوينين، ها نتوما شوفوا. وهنايا جبنا شوية ديال الجبان، الزبدة البلدية، العسل. هنا هذيك الكيكه اللي صوبتها البنات والبراوني طبيعة الحال. باك لي كزم اللمة تمام سي اللي ناس صوره فيريم تمام. شوفوا ريا يديها ولاو مسخن. هنا جبت النعناع وخلاص. هنايا الترموس البنات دايرين فيه اتاي والجبن اللمة بوسجاك تمام وصافي البنات. المهم جايبين من كل حاجة شوية شوية وما شاء الله. المهم ضروري من اتاي مغربي وضروري اختي من البصمة المغربية، ضروري هادشي اللي كاين. عرفتوا اجواء زوينة الصراحة، الاجواء الصراحة زوينة ما نعاودش لكم هادشي اللي كاين. رؤيا شوفوا تما كاين، قلنا اليوم الحرية ديالهم ما نقول لهم والو، زكاو ديك التخربيق ما كاينش. اليوم بقاو يخبشوا على راحتهم. ايوا صافي البنات هادشي اللي كاين. البنات شوفوا راه ظلام الحال. المهم كاين الصراحة خلينا البنات يتمرمدوا نيت في الرملة. المهم شوفوا هنا البلاصة زوينة، déjà شاركتها معكم قبل، mais طبيعة الحال هاد المرة شوية مختلفة. حيت قلنا نحطوا البنات حيت عياو شي شوية، حطيناهم في ال poussette، عطيناهم البسكوي ديالهم هذا ديال ضايو الشوفان ديال الزرع والشوفان زوين الصراحة. هذا كناخذوه حتى من BIM، كاين في كاع les surfaces الصراحة، في les grandes surfaces. وهنايا البنات كناكلوا هنايا Doritos بعد مده طويلة وصافي البنات هادشي اللي كان. شوفوا ريا هاد الجو سبحان الله كيفتح شي يفتح النفس. ناس سيرسون ها بقاله نريد بقاله غنشدو غنقجع عباد الله.